Salam Brat, مسكون لاباس عليكم. اليوم كيما شفتوا في العنوان je vais partager avec vous mes produits finis. C'est une vidéo طلبتوها بزاف دونك je m'exécute. باقا عندي خنشه انايا حتى كنقول غنساليها وكنزيد دي برودوي اخرين دونك si vous êtes intéressé بقاو معايا. اول حاجه نبارطاجي معكم هي هاد لو برودوي. سي ان ماسك فيزاج من هاد لا مارك ايوما باري اللي ما كنتش كنعرفها صراحه حتى كنت ربحت هذا في واحد لو كونكور. Et je l'ai essayé, il était pas mal et du coup je l'ai racheté. C'est un masque de nuit اللي كتابليكيوه في الليل وكتنعسوا به. Je faisais au début, je le faisais حتى 3 fois par semaine. واحد الوقيته كانت لابو ديالي فريمون a besoin d'hydratation, كنت كنديرو chaque jour. صراحه il était bien, mais est-ce qu'il mérite son prix? Oui, parce que c'est un bon produit, mais en fait vous pouvez trouver une alternative beaucoup moins chère اللي هي هذاك ديال الاورياج. نتوما كيما كتشوفوا ساليتو مابقى فيه والو. l'alternative ديالو هو داك لو ماسك دو ديال الاورياج باسكو فريمون il y a aucune différence entre les deux sauf que هذا il coûte plus cher. peut-être que niveau composition يكون هذا احسن parce que moi je regarde vraiment pas les compositions des produits, mais et là بغيتو un masque de nuit زوين نصحكم بهذا si vous voulez mettre du budget. Mais vous pouvez aussi trouver moins cher في البارافارماسي عند اورياج un prix beaucoup moins cher. Voilà. ساليت هاد لو شامبوان هذا ديال تيموتي. هذا كنت شريتو فاش كنت باقا ساكنه في بي باسك حدا لاسباني دونك كنت بارفوا جو في مي كورس في لاسباني باسكو سي موان شير. اي كنت شريت هذا اللي ما عجبنيش بتاتا. فيه قال لك 94% ناتور اوريجين ناتوريل بلا بلا بلا. اي ان فيت هادو كنت ديجا جربت منهم واحد لاكام اللي كانت عجبتني بزاف. داكشي علاش مشيت شريت هذا وشريته في اون غروند بوتي. سوف كو ندمت باسكو كان قالك فورس ايكلا بون ما كانش كيعطي ليكلا كاع على الشعر، كان كيشكرفوا ليا والمشطه ما كدوش فيه. ومهم ما هذا ما كانش عجبني انا، هذا ما نصحكمش به. هذا قالك بور لي شوفو نورمال اون بيرد ديكلا extrait de plantes des Alpes 100% origine naturelle. non هذا ما عجبنيش دونك ما نصحكمش به تعاودوا تشريوه. جي فيني هاد البارفان هذا ديال استي لودور. كتبان لكم القرعه موسخه ديزولي مي توسخ بلي زوطخ برودوي. هذا سميتو بليجرز. كانوا صيفطوه ليا ا ليبوك وصراحه فاش كانوا يلا صيفطوه ليا كان زوين. هو ماشي خايب مي سيتي با ان كود كور كو باش تعرفوا كو سي بسيشيك. هادشي ديال لي بارفان وديال سميتو. ان جور كنت ديك الساعه باقا خدامه في الريستوراسيون. جيتي اونكور étudiante و جو travaillais لو سوار في ان ريستو. اي واحد الليله كنت دايراه pour travailler et une collègue شماتو قالت لي واو ça sent trop bon, c'est trop fleuri, c'est un bon parfum, c'est quoi ton parfum? Et depuis ولا كيعجبني. En fait, c'est le genre de parfum, je préfère très fleuri. Donc, لما كنتوش في les parfums اللي ça sent les fleurs ما غيعجبكمش لأنه هو 100% fleur. فيه أنا جاني فيه ريحة هيد لي fleur ما فيه حتى شي نوت sucré. Il n'est pas du tout sucré mais كان زوين. Et c'est vrai que c'était pas la seule personne اللي دارت لي un compliment. Il y avait plusieurs personnes اللي قالوا لي داروا لي دي كومبليمون على هذا البارفان. دوطون بلوس كو سي ان بارفان اللي ماشي منتشر بزاف، ماشي بحال البلاك اوبيوم لا فيابيل تو سي بارفان كوميرسيال اللي presque tout le monde les porte. هذا il est un peu moins connu donc il fait son effet donc tout le monde se demande c'est quoi ce parfum. donc voilà, si vous cherchez un parfum unique اللي يكون fleuri سيروا شموا هذا ديال استي لودور. en plus حتى الثمن ديالو بالمقارنه مع لي بارفان ديال البارفومري je trouve que le prix ديالو correct parce que chez Chanel et Yves Saint Laurent les parfums ils sont un peu plus chers que celui-là. ما عقلتش على الثمن ديالو مي جو me rappelle que ما كانش غالي بالمقارنه مع les autres parfums. ساليت هاد السيروم ديال كيلز بالفيتامين سي 12% فيه لاسيد هيالورونيك. هذا كان مزيان صراحه. كيلز كاع لي سون اللي جربت عندهم كانوا صراحه زوينين. كانت كتعجبني فيه كان كيعطي واحد لا سونساسيون ديال لا شالور في لابو. سي نورمال جي لو كو هاد لي كومبوزون اللي فيه هما اللي كيعطيو ديك لا سونساسيون سي نورمال
mais انا j'ai trouvé que c'était désagréable. عندهم d'autres sérums اللي كانوا زوينين وتا هذا الصراحه l'effet ديالو sur la peau زوين كيعطي ان effet repulper la peau بحال داك لا peau فاش كتكونوا يلاه خرجتوا من الحمام درتوا بوكو دو سوان لو فيزاج ديالكم وخرجتوا عندكم داك ليفي هكا ديال لا بو repulper. C'était cet effet là surtout فاش كنديرو في الليل كنفيق الصباح. Mais voilà, c'est une bonne alternative pour هذاك le sérum اللي كيدير ب 80 اورو ديال Estée Lauder, sauf que je sais pas هذا واش moins cher ou la plus cher, mais c'est une bonne alternative parce que je trouve que il a presque le même effet, sauf que هذا فاش كديرو كيعطي واحد la sensation de chaleur. الا كنتو نتوما ça vous dérange pas, vous pouvez bien sûr l'essayer, mais de toute façon comme je vous ai dit les produits ديال Kiss j'étais rarement déçue par leur qualité. غادي نلوح هذا باسكو سمعتو اون فوا في اون فيديو تيست اي نو جي با دو تو ايمي. سي ان لاينر فوتر ديال ميك اب ريفولوشن اللي فيه دو زومبو واحد غليظ واحد رقيق. بون كيبان لكم باقي فيه اي داكشي مي با دو تو ما زوينش اون فيت. فاش كتجيو ديرو il ديبلاس لا ماتيير كيخلي فراغات في ان سول تري كيبقاو شي بلايص فيهم فراغات. Non, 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 non. Vous pouvez essayer هذاك ديال essence اللي كنت وريتكم في واحد لا فيديو précédente. Il était trop bien. هذا non, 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 non. ما تشريوش ما تضيعوش فيه رخيص مي ما تضيعوش فيه فلوسكم باسكو il sert à rien. سميتو مره وحده عصبني وكنت معطله الخدمه ودونك نو لا لا لا. ساليت هاد لو سبراي بور لو فيزاج ديال جاديرمي. سي اون مارك اللي كتلقاوها في السوبر مارشي. بون انا هذا صراحه كنت كنستعملو حتى كنماكي وكنفيكسي بيه المكياج. كيحيد لي داك ليفي بودرو زوين الى هيدراتون ان ميم طون. اي اللي عجبني فيه اكثر سيتي واحد لودور تري سوبتيل زوينه بزاف. الا كنتو كتقلبوا على اون بروم بور لو فيزاج هيدراتونت جو فو كونساي ديسايي celui là. Bien sûr, il est plus cher que دوك ديال Aven parce qu'en fait la quantité elle est واخا البري ديالو رخيص ولكن la quantité مقارنة مع دوك القرع الكبار ديال Aven وديال سميتو c'est plus cher. Donc si vous voulez essayer pourquoi pas, il était bien. Moi je vous le conseille, c'est sûr. هذا غادي نعاود نشريه. ساليت هاد الشامبوان سيك ديال باتيست شحال هادي ما عاودتش شريتهم صراحه depuis le confinement. مابقيتش كنشريهم vu que il a شعري تكراسه شي شويه. je suis à la maison donc personne ne me voit, c'est pas grave. si j'ai besoin de sortir je lave mes cheveux. هذا كنت كنديرو باش ناسباسي لو شامبوان باسكو ما كنبغيش نغسل شعري بزاف على وديت كل ما غسلتو كيزيد يزيد لي. كنغسلو اون فوا بار سيمين. et هذا il était bien. si vous cherchez un shampoing sec pour espacer vos shampoings, pour aider à espacer vos shampoings, je vous conseille هادو ديال باتيست صراحه زوينين. ساليت هاد لا كريم هيدراتونت ديال بيوديرما. هادي قالك سوان اونتي روجور بو سونسيبل ا توندونس كوبيروزيك هيدرات اي ابيز. c'était une crème hydratante عاديه rien de spécial. elle hydrate. كنت كنستعملها comme crème de jour et de nuit. rien à signaler زعما ماشي كانت واو ماشي كانت نول. si vous cherchez une crème hydratante simple هادي je vous conseille جربوها. علاش لا؟ واش غادي نعاود نشريها ولا لا؟ non parce que je vais tester d'autres crèmes. peut-être que je découvrirai une crème li plus intéressante que celle-ci. ساليت هاد l'échantillon كانوا عطاوه ليا ديال غارونسيا. قالك هاد soin de teint transparent هذا il sert à rien البنات. قالك après votre crème ديرو la place de fond de teint. non je l'ai قالك عنده plusieurs utilisations. قالك soit après votre crème كديروه في place le fond de teint et sur l'ensemble de visage et laisser sécher. En fait j'ai essayé, aucune différence, ça sert à rien de dire crème. Il apporte une hydratation, non. Sublimateur de teint, non. Anti-rides, anti-pollution, non. Conseil beauté, une fois appliqué, ne pas le travailler afin de conserver l'effet lumière. Non, pas du tout. Non. En plus c'était un échantillon très généreux. كان كبير يعني je l'ai testé plusieurs fois. non ما عجبنيش. ما passez votre chemin, surtout que cette marque je pense qu'elle coûte assez cher. هذا كنت عطاوه ليا سيفورا je sais pas شريت شي حاجه وعطاوني هذا l'échantillon. non je vous conseille pas. غادي نلوح هادي
هاد لا باليت وهي بغيت نهضر لكم عليها باسكو سيتي اون تري بيل باليت. في الديميناجمون ان فيت ريغاردي تخولت لي عليها شي قرعه ديال الزيت، واش زيت اركان ولا شي با، اي كلها تهرسات هنا. كان فيها ان فيت ان بلوش كلهم فازين حتى هادو زعما بور لي غاردي نو فازين بالزيت. je sais pas qu'est-ce que j'ai foutu. هادو les petites palettes ديال ميك اب ريفولوشن. هادي كنت خديتها في الميديوم. جو بونس نعاود نشريها، لا طحت فيها نعاود نشريها باسكو elle était bien, c'est très pratique, صغيره كومباكت. كان فيها بلوش illuminateur ou un bronzer, un prix مزيان. les poudres ils se travaillent très très bien sur le visage, mais bon moi ضاعت ليا. جو بونس غادي نعاود نشريها. نصحكم تجربوا هاد لي بتيت باليت فريمون زوينين اي بور لو بري بوركوا با. ساليت هاد لاموس نيتوايونت من عند كازينو اللي كانت بالفلور دورانجي بيو. elle était bien. كانت لا بغيتو تنيتوايي وجهكم كيكون نقي الصباح مثلا وبغيتو غير تعاودو تغسلوه مي سون اغريسي لا بو، elle était bien. مي سينون ما كتغسلش الصراحه الوجه من الاعماق. واش غادي نعاود نشريها؟ je sais pas, je préfère tester d'autres produits parce que je trouve qu'elle n'était pas quand même très exceptionnelle. Voilà. ساليت هاد لا كريم هيدراتونط ديال اديرما. كنت كنستعملها فاش كانت واحد الوقيته كان فريمون لابو ديالي ناشفه كانت مزيانه. كتهيدراتي صراحه زوينين هاد لي كريم ديال اديرما بور لو بري. هادي جو لا بريفير على هادي ديال بيوديرما. Donc je vous conseille, si vous voulez une crème Haka pour la peau sèche, de l'essayer. Elle était vraiment très très bonne. Celle-ci, c'est le gel douche, quelques douceurs du Japon, douche soin hydratante, blé de riz et fleurs de sakura. هادو ما عقلش باسكو كنت شريت جوج في هاد لاغام ديال الجابون، كان واحد في الخضر وواحد في الغوز. واحد فيهم كان ريحته زوينه، واحد ديغوراس. مي لي دو سي با دي سونتور بريفيري، دونك لي دو ما غاديش نعاود نشريهم. باغ كونطخ هاد لا مارك لي جو دوش كتعجبني، سوف كو هاد لي لا سونتور لي دو ديال الجابون ما زوينيش. ما نعرف، كتحس براسك بحال كتغسل بداك الماء الروز اللي فاش كتغليو الروز كطلع مع الغليه واحد الريحه، كتحس براسك كتغسل بداك الماء. دونك سيتي با اغريابل. دوكو جو بونس با هذا غادي نعاود نشريه. ساليت هاد لو جيل لاينر ديال ميبلين اللي كنشريه وكنعاود نشريه اشاك فوا فوق ما كيسالي لي. جو بونس اول برودوي ماكياج شريتو، واي جو بونس اول برودوي كاع شريتو ماكياج هو هذا. بون نو ماسكارا، كنت كنشري لي ماسكارا قبل، مي زعما بور مي ماكيي لي زو ابار ماسكارا سيتي اول حاجه غادي نشريها. كنت باقا جالس كنفهم ناس و دوبي كيتسالي لي وكنعاود نشري باسكو il est juste parfait, il est très noir et parfois هذا je l'utilise même في la muqueuse intérieure si je veux un noir intense اللي ما غيتحركش toute la journée. j'utilise هذا. بالنسبه للبنات اللي كيقولوا لي كيسيح لكم الكحل، essayez هذا في la muqueuse, il est exceptionnel. هذا نعاود نشري باقي عندي اصلا، دونك اون فوا كيسالي كنعاود نشريه. فوالا. ساليت هاد لو ديماكيون ديال ايف روشي بور كامومي. بون هذا كان مزيان، سوف كو كيحيد صراحه المكياج مزيان. هادي داير بحال الزيت وكنديرو فيه في يدي وكنماسي به المكياج مزيان، كيحيد المكياج. لو سول تروك اللي كيعجبني فيه سي كو كيخلي واحد لو فيلم حدا العينين، ماشي بحال دوك لي بوم لي اون هادوك ما كانش عندي معاهم المشكل، مي هذا كيخلي واحد لو فيلم بحال كيدير لي الضبابه حدا عيني، كتبقى شحال وهي عاد كتمشي. جو بونس با نشريه باسكو جي دوطخ ديماكيون كود كور اللي هما تيحيدو مزيان مي ما كيخليوش داك لو فيلم غرا حدا العينين اللي ديزاغريابل صراحه. ساليت هاد لو ديودورون ديال نارتا انفيزيبل افيكاسيتي 48 heures. il était bien, c'est mes déodorants de grande surface préférés. هادو ديال دوف، الريحه ديالو كانت مزيانه، قالك ما كيخليش لي تراس في لي فيتمون نوار. سي فري باسكو لا تيكستور ديالو دايره بحال الماء و il est transparent، دونك ما كيخليش. عرفتي فاش كديروا بعض المرات كديروا دودورون كتجيو مزروبين كتلبسوا شي حاجه نوار فوقو كيخلي لكم دي تراس بويض. هذا با دو تو. بارفوا يا دي دودورون كيخليو دي تراس بويض اي ميم فاش كتصبنوا الحوايج ما كيبغيوش يمشيو. جو سي با سي كوا هاد لا ماتيير، ديك لا ماتيير جو سي با، مي
horrible. هذا y a pas de ce problème et كيشد vraiment مزيان ريحته زوينه. Donc voilà. Voilà, c'était le produit que je voulais partager avec vous. J'espère que la vidéo تكون عجبتكم. نقول لكم تهلاو في راسكم بزاف ونتلاقاو في la vidéo الجايه ان شاء الله. باي باي.